السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم من قلب مدينة الداخلة، وادي الذهب، الصحراء المغربية. إخواني أخواتي، اليوم بغيت نعرفكم بالوكالة العقارية ديال عويطة اللي كتواجد في شارع مكة. هذا هو الشارع ديال 6 ديال الشوانط اللي كيجيب من جهة يعني الرادار ديال السيارات. هذا هو الشارع اللي كيدي من صبانة ياسين، وهذا هو الشارع يعني اللي كيدي للشارع الوحدة. هذا هو الشارع اللي كيدي للشارع الوحدة كما كتشوفوا اخواني اخواتي، هذا هو الشارع. مرحبا بكم اخواني، اي واحد بغى شي حاجة، هذه هي الوكالة العقارية ديال السيد عويطه اللي تبارك الله يعني الخدمة عنده اللي متقونه وخدمه مزيانه. يعني راه كاينين الناس كيتعامل معاهم على برا، كاين واحد النوع ديال الناس الله يجازيهم بخير، راه غادي يكونوا كيشوفونا في هذا الفيديو هذا وغادي يقولوا يعني كلمة حق في هذا السيد هذا. راه السي عويطه الوكالة العقارية ديالو راه كيعطي معلومات جد مؤكدة وكيعطيكم نصائح كيفاش دير تشري، يعني شنو هما المشاكل اللي غتلقى، شنو هما بزاف ديال المسائل. الله يجازيكم بخير، تواصلوا على هذا الرقم اللي غنخلي لكم عبر الشاشة. اخواني هذا راه يعني رزقكم، هذا راه خصكم تعرفوا فين كيمشي. ولكن السيد يعني عويطه اللي تبارك الله هو قديم في مدينة الداخلة الصحراء المغربية، وتبارك الله كيعطي معلومات جد مؤكدة وكل شيء الناس عارفينه. لهذا اخواني راه تبارك الله ما شاء الله السي عويطه راه درت عليه هذا الفيديو هذا باش نقدموا لكم، وراه غادي يكون ان شاء الله واحد الفيديو من مورا هذا الفيديو هذا كيهضر فيه وكيشرح يعني على الاراضي اللي كاينين في النواحي ديال الداخلة والبقع ديال ال 40، ويعني بزاف ديال البقع وبزاف ديال الحوايج اللي غادي يهضر عليهم ان شاء الله وغادي يفيدكم ان شاء الله. كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. تحياتي لكم والتقدير من قلب مدينة الداخلة، وادي الذهب، الصحراء المغربية. تبارك الله عليكم.